الحمد لله جميع الخير. الحمد لله. تفضلوا على ما قسم الله. يا الله. يا الله. يا الله. بسم الله. تفضلوا. مبارك يا جواهر. الله يبارك بيك يا عمتي ويقدرني على خدمتك ورضاك. بالله انا ما اريد الا هناك. الله يرضى عليك يا وليدي ويهنيك. إيدك أحبها يما. الحمد لله يما إني تزوجت وأنت عني راضي. الله يرضى عليك بكثر شعر راسي وبكثر ما تعبت عليك. الحين راضية يا عمتي؟ رضى الله على الجميع. ألف مبروك، ألف مبروك يا عمتي، وإن شاء الله تشوفين عيال ولدك شو يقولوا لك يا جدتي. فرجت فرجت وكنت أخالها لا تفرج. الحمد لله. البارحة كان جفني عن النوم ممنوع
ودير فكري والمخاليج هيا. واليوم؟ اليوم القلب ينبض بالمحبة وحر النار انطفى والهواجس راحت تبخرت بلحظة واحدة يا جوار، لحظة قال أبوكي ابشروا واشربوا قهوتكم باللي جيتوا بي. يالله اش كثر أنا ممنون لأبوي وأبوك ولأخوي الشيخ جاسم ولخلف بعد. من مصدق يا جوار، من مصدق إن الحلم تحقق. زالت الونات؟ زالت، وحل محلها دقات عود وجرات ربابة، وبسمة على ثغر جوار تنور الدنيا كلياتها. يا محلى كلامك يا حمد. هذا ما هو كلام يا جوار، هذا عطفتن الجيش بصدري والكلام صداها. على هونك تراني ما تحمل طوفان المحبة، أخاف يغرقني وما عود أقدر أضبط أنفاسي. هذا هو ثوب الود يا جوار. لعاد ثوب الود بالي ومرقوع، وتحس به ثوب جديد ولماع. ويظل جديد ولماع طول ما أنت قدام عيني يا حبة عيني. يا داعج العين والحيات مقرونة، والخد براق ليل في الدجى التالي، فيك الحلاوة والجمال اللي يحيدونه وتحوز عن جملة الآرام يا الغالي. محبتك داخلية في القلب مضمونة. اي بالله شوفك يعالج جروح القلب وطعونة. وشوفتش بعد يا جوار، يا ناس خلوه المولع لا تلومونا، ما كان يلام من مثلي على حالي. وأنا بعد ما ألام يا حمد. يوبا. نعم يا زوينة. وش منع الشيخ جاسم من الزواج بسيطة؟ نصيبه. وانت وش قلت يومها؟ أنا قلت لازم يترك الديرة وما يتزوج سيطة. سيطة الولد عمها. الحين فهمت تالي السالفة. وش جاب سيرة جاسم وصيتا الحين؟ رب العالمين جعل لكل شيء سبب. وش قصدك؟ ولا شيء يبا. ربنا يحب اللي يوفق راسين بالحلال. يا خوفي كثريش صعيب تفريق الحبايب. آخ يا حمد، رايح اسكت طول ما بي روح. وش بلاتش يا زوينة؟ ولا شي يبا. الحين حمد يشرب من شراب الحب، والغريبة تسكيه بدالي. مقسوم الغير يا حمد وانت إلي. وش صايبتش الليلة يا زوينة؟ ما صابني شيء؟
ظنك حنا سوينا الصح يا ابو حمد؟ حنا سوينا اللي علينا، المهم انه حمد سعيد. شفت وجهها زوينه؟ تقول انها في حزة. بنت عمه وخاب ظنها، وانا بعد قلبي شفقان عليها. بس وش نسوي؟ هذا هو الزواج، قسمه ونصيب. ونشهد، بس يا عيني عليها زوينة، قطعت قلبي. وانا ما دريت وين اودر وجهي من اخوي ماجد، لكن صار اللي صار. انا من الاول ما كان ودي أظلم ولدي وجوزه غصبا عنه، والبني آدم ما يقدر يرضي كل الناس وبلا خص القرايب. أظن أخوك ماجد راضي؟ لله مهو براضي، بس قابل بقدر الله وحكمه. والنعم بالله. أقول لك يا محمد. قول يا طويل العمر. البنت جواهر أصيلة وتعرف بالواجب. بلعون. وشهادة الله ترى ابوها كفى ووفى وما قصر. وما دام القسمة صارت، لزوم نرعى بنت الناس ونكرمها ونحسسها انها في بيتها. وازود ان شاء الله. هذه من اليوم بنتنا. بلعون، ارعاها مثل بنتي. وانت تدري يا طويل العمر اني كنت اريد بني. هذا الله الحين انطاكي بنت. الحمد لله. يلا تصبحين على خير، أنا تعبان. ما عاش التعب يا طويل العمر. خلينا السهر للشباب. يلا تصبح على خير. انت زينت الشباب بإذن الله. صباح الخير يا لولو. لا تحكي معي، زعلانة منك. يا صباح يا عليم على هالصبح، وش اللي سويته يخليك تزعلي مني؟ ما هو هذا اللي مزعلني منك، إنك ما سويت شيء. يا خلف يا خلف، انت ما وعدتني يتجوز ويا حمد بجواهر بنفس الليله؟ ايه، وليه لا؟ ايه، عمي حمد وعدني، بس الديره قامت وما قعدت ليله عرسه. قلت انا اذا تجوزنا انا ولولوه بنفس الليله ما حد يلبينا من المعازيم. وانا وين وعمي حمد وين؟ عدل؟ ايه عدل. والحل يا خلف؟ ايه الحل يا خلف، خلف فطين. قلت يوم انها تهدى الديرة بعد 10 أيام نسوي عرس، ويصير عرس ما صار اعزم لك كل هالديرة. ولا ودك ايانا نتجوز وما يلهينا حد؟ لله ما ودي. ايه مدام ما ودك شيلي الصحن ووديه للعرسان. تامر يا خلف. ما يامر عليك العدو يبعد روح خلف، وان شاء الله الفال عندنا انا وانتي ونتهنى مثلهم ان شاء الله. يا رب يا خلف. ترى جهازك كامل، عمي حمد اعطاني اياه وانا ما قصرت. ايه اشتريت من عندي وما بقى الا تزورين بيتك يا العروس. لا تخجلني، تراني استحي. ما هو هذا اللي محببني فيك، حياتي يا لولو هو اللي محببني فيك. اللي ودي اسالك سؤال، تحبيني تريديني؟ يقوليها ودي اسمعها. ليلة العرس تسمعها. والله ما كان الزوم تأجل يا خلف، والله ما انك خلف ولا انك فطين. الفال عندك يا خلف، الفال عندك والتهنى. لا قربت. هاوي لا. صباح مبارك يا عرسان. صباح مبارك يا عمي. الله يسعدهم يهنيهم وعقبال المشتهيين. يا زينة يا زينة، اهني لك يا عمي. تسلمي يا لولو تسلمي. يا سبحان الخلاق يا عمي. علامك يا لولو، خلها نايمة. دامر يا عمي.
يا حسين اللون مياسي، سيدي يا سيد الخودي، يا عجيد الريام لطعاسي. هوب سيحيات والجودي والعيان الدعج لنعاسي، والهدب كاصف لجنودي، حبكم في القلب للساسي، والجسم ما صار في زودي. تريدين شيء يا زوينة؟ لله يبا طال عمرك. ما عندش دروس محو أمية اليوم؟ عندي. علامتش قاعدة؟ ما ودتش روحي؟ مدري يبا، حاسة إني تعبانة شوية. القعود ما يفيد، قومي تنشطي. أشوف يبا. على كيفتش يا بنيتي، خاطرتش. حفظ الله يبا. صباح الخير يا عرسان. الله يرضى عليك يا وليدي. مبروك يا وليدي. الله يبارك بعمرك يما. يرضى عليك. العروس بعدها نايمة؟ هلا عمي، هلا عمتي، ليه ما فيقتني يا حمد؟ ما حبيت افيقك من نومك. تدللي، انت عروس. تفضل ارتاحي يما، ارتاحي يما. بسم الله وما شاء الله. يا وليدي، هذا انت جايب لنا بذرة دجا وحنا ما ندري. عيونك الحلوة يا عمي، ولسانها ينقط شهد. شلونه معتش؟ زين يا عمتي. الحمد لله، الحمد لله. حنا يا بنيتي نريدك وسعيدين ومتهنين. أزود إن هالهنا اللي حنا بيه يا عمتي. شلونك يا السبق؟ الحمد لله يبا. عساك متهني. فضل الله ثم فضلك الوالد. يلا شدوا حيلكم، ترى انا وامك ودنا نشوف ولدكم ونفرح به. ابشر ابشر يبا. وان كان ولد وش ودك تسميه يا حمد؟ مطلق يمه، هذه ما تحتاج سؤال. الله يرضى عليك يا وليدي، الله يرضى عليك. وان شاء الله اذا كانت بنيه ودي اسميها مزنا ان شاء الله يا عمتي. الله يخليك وينطيش الخلف الصالح يا جواهر يا بنيتي. أنا يهمني رضاك يا عمتي. الله يرضى عليك. على هونشن، على هونشن. وين زوينة؟ الحين تلفي. مالها بالعادة توخر. العقبة عندشن، ولد عمها تجوز وتلاقيها تعبانة. يا هلا يا هلا بعمي وعمتي. الله يحييك. هلا يبا، هلا يمه. بلا مهلي، الله يسعدكم ويهنيكم يا رب. شلون شايف العرسان يا طويل العمر؟ ما هم لاقين البعض؟ اي بالله، تقول انهم مخلوقين البعض. شايف محل هيتهم يا ابو حمد؟ اي بالله، لهم طله وهيبه. الله يسعدهم. لا توخروا يما، حنا ننتظركم على الغدا. ودنا نتمشى شوي حوالي الديره يما. اخاف جواهر تقع يا اولاد. جواهر فارسه يما، وما ظنيتهم العواصف توقعها.
ولا يهمك يا عمتي، تراني بيها أسابق رجال. تسابقيني يا جواهر؟ أسابقك، لكن ما هقيت أن أم العواصف تسبق المعناقية. امشوا عهونكم، لا تسابقوا. تامر يبا، تفضل يا جواهر. هذه جواهر اللي ما كنا ودنا اياها الحمد. البروك ابو ولادي الشيخ جاسم هو اللي وفق الراسين بالحلال. انا اشهد انه راضع من لبن اصيل. تسلم طال عمرك. الحمد لله على السلامه يا عمي. الله يسلمك يا خلف، انا ما كنت غايب. الله غايب ونص يا عمي، لكن من يلومك؟ انت مأرس. الله يجازيك يا خلف. ود اذكرك بشيء يخصك، عرسك على لولو. في حد ينسى عرسه يا عمي؟ زين، متى ان شاء الله؟ والله يا عمي انا كنت انتظر اشاره منك، انت تامر وانا نفذ. وش رايك الخميس اللافي؟ صار يا عمي، ابشر لولو بلعون انها تطير من الفرح. فرحان يا خلف؟ فرحان فرحان ونص يا عمي، هو بيحد ما يفرح في يوم عرسه؟ أنا يا عمي كنت أحب لولوة وحنا صغار نلعب مع بعض يا عمي، ويوم كبرت بعد حبيتها يا عمي، أنا أحبها وهي تحبني، وناقتها يا عمي تريد بعيري. زين الله يسعدك يا خلف، يلا نسلم عليك. فمان الله يا عمي، فمان الله يا عمي. هذا المجروح وين يروح؟ فلا جدوى ولا عنوان، بدله على دار غريب ما مشى فيها. سلام لك هدية والتحية وارجع والكتمان، ومظلوم على نفسه ألا يا من يشافيها. بلعون ابن خلف. طعم المحبة بيننا كالسلسبيل، ندرى الشرف نسكن بعالي قمته. خل وداده لا يحول ولا يزيل، لو زالت جبال الرواسي الثابت. لأنه وداده في وسط قلبي نزيل، شابك على الفؤاد وثق قبضته. السلام عليكم. وعليك السلام. وينها زوينه؟ صار لها ايام ما تلفي. اي وحنا نظل قاعدين هيك ما نقرا ما نسوي شيء. وشلون نقرا وزوينه اللي تقرينا غايبه؟ اي زين زين، يا هلا ورحم يا هلا ورحم. لولو يعونك يا عمتي. وين زوينه الحين؟ وين ودها تكون؟ ببيتها. روحي لعندها وقولي لها عمتك ام حمد ودها ياك. تامر يا عمتي. بالعجل. لعيناتش يا عمتي. وش بلاتش يا زوينة. يا هلا ورحب. هلا يا هلا ورحب. هلا. Thank you.
الفرح والسعد يغمرنا يوم عنكم نسمع الزينة، لي عليه الوصف لك غنى كامل وبزينة هي زينة، مثل عود الموز يتثنى عاضدي في البساتينة، نور خده برق لمزنا يا ضي البراق غربينا. لا عاش الهم يا محمد. هلا طال عمرك. هي وين كنتي سارحة؟ مرحو الكامل على زواج جواهر وحمد. هي هو بعد مستانس بجواهر، تقول انهم تجوزوا امس. الله يهنيهم. مو هذا قصدي طال عمرك. لا عاد وش قصدك؟ يعني ودي اقول مرحو الكامل وجواهر، يعني والله ما ادري شلون اقولها. قوليها بصراحه، جواهر ما هي بحامل للحين، ما هو هذا قصدك؟ اي اللبيب من الاشاره يفهم، وانت لبيب وتفهمني يا ابو حمد. هذا بيض الله يا بنت الأجاويد، ما هو بيد العبد. والنعم بالله. إيه وشلون شفتي جواهر بعد حول من العيشة معنا؟ الشهادة لله إنها هنية، والبسمة ما تفارق صباحة، وتقوم بالواجب وتعرف حق عمها وحق عمتها. ونشهد. هذا رضا الوالدين على حمد. الله يرضى عليه وعليها. نشيتي إنها تقري بدل زوينة بعد؟ لا بالله، بس يعني لو انها. لو انها ايش؟ يعني لو انها تسعد قلبنا وتخلف ولد يقول لك يا جدي ويقول لي يا جدتي. حمد كريم. حمد كريم. نوفا يعونك، اكتبي على اللوح حمد كريم. ان شاء الله. أحسنتي. ودي أسألك يا جواهر. تفضلي يا لولو. لويش حمد كريم ما هو خلف كريم؟ لأنه كل إنسان يدير النار على قرصه. عدل عدل. هنكمل. حمد بطل. حمد بطل.
وما ضل إلا تقولين إنه نشمي وشهم بعد. إي بالله نشمي وينشد به الظهر. تسلمي يا لولو. شدوا على روحك لصقتي بعدين، أنت حامل. حمد بطل. تفضل يا عمي. تسلمي. بسم الله الرحمن الرحيم. هذا شهرك يا لولو؟ لله يا عمتي، بعد لي شهرين. الله يقيمك بالسلام. الله يسلمك يا عمتي. الحمد لله رب العالمين. هنيا طال عمرك. هنأك الله. شلون أم العواصف يا جواهر؟ زينة يا عمي. أم العواصف قربت تسبق المعنقية يوبا. ما شاء الله ما شاء الله. لا أنا ما ظنيت به فرس تسبقها. صدقتي يا عمتي، المعناقية فرس ما بعدها فرس. ذاك اليوم سالم قرب من أم العواصف وده يركبها، ولا هي موقعته عن ظهرها. لا لا، أم العواصف ما تخلي فارس يركبها يوبا. إلا حمد. بس أنا وجواهر يوبا. هذا هو الحب. ما شاء الله ما شاء الله. أقول يما بلاش جواهر تركب أم العواصف هالأيام. ليه يما؟ جواهر فارسة. يعني أنا ودي أقول يمكن تقع عن ظهرها وهي يمكن يعني تكون حامل. لله جواهر ما هي حامل يما. إيه؟ وش دراك أنت؟ ها؟ جواهر يا بنيتي ما حسيتي بدوخة؟ ما حسيتي بشغيلة هيج ولا هيج؟ لله يا عمتي. لا حول ولا قوة إلا بالله. علامك يا جواهر، حالك ما هو عاجبني. ماني قادرة أتحمل نظرة أمك لي بهالأيام. زوينة؟ هلا عمتي. وين انت يا بنت الحلال؟ علامتش ليه ما نشوفتش ولا قاطعتينا؟ لا أعوذ بالله يا عمتي. ها؟ لا عاد؟ تدرين شغل البيت وال من يوم ما تجوز حمد وانت غايبة عنا، وما ندري بعلومتش إلا من أبوك، ومنه نفهم إذا أنت عايشة ولا لا. عايشة عايشة والحمد لله. اسمعي يا زوين. نعم يا عمتي. تعالي عندي. ما أقدر. عندي وده يلفي ناس على البيت. زين بس يروحوا تعالي عندي، أريد تزوريني اليوم. ترى والله والله لن ما جيتي لازعل منك، ولساني ما يناطق لسانك. اي انت غالي علي واجد. ادري ادري يا عمتي، ان شاء الله هلفي. زين ما دام وعدتي الله يسهل عليك. نسلم عليك يا عمتي. وش بلاها البنيه؟ ما هي زوينة اللي خابرتها من قبل؟
ليه ما جي؟ أنا مستعدة أمشي درب المهالك بس توصلني الحمد، وأنا عند وعدي يا عمتي. تحسسني مثلني مذنبة. شو ذنبك يا جوهر؟ انداري وساكت لأنك ما تريد تجرح إحساسي. أما كنت أقولها أني حامل وأنا ماني حامل، هذا شيء ما هو بيدي. على هونك يا بنت الناس لا تغثين روحك. الود ود ملالك البيت عيال. كل شيء بوقته زين يا جواهر، حنا بعدنا أرسان علامك أنت. صار لنا حول متجوزين يا حمد. وش بيها يعني؟ بيني ساوين تخلف بعد حولين وثلاث وأربعة. هذا الأمر بيد الله يا بنت الناس، ما هو بيد العبد. اسمع يا جوار، ما أريدش تغثين بالك، وما أريد أشوف الدمعة على خدش طول ما أنا عايش. وأنا بعد أريد أسعدك. أنا سعيد وأسعد أهلك وربعك، أريدهم كلهم يرفعون رأسهم بيك قدام خلق الله. اسمع يا جوار، هل رافعين راسهم بينا وحنا ما بينا شيء عيب؟ الحمد لله. أنا ما قلت هيك، أنا قصدت الخلف. وأنا قصدت الخلف بعد. اللي من الله حياه الله. أخي خلف ساعدني يا خلف، ساعدني يا خلف. شلون أساعدك وأنا ما أعرف شغل المشوار؟ ناديني نوفا، ناديني يا خلف. بالحال بالحال يا خلف، بالحال يا خلف يا خلف امسعي يا خلف. والله يا خلف بنت خلف. ناس يا ناس يا عمي، احنا ناس يا ناس يا عمي، يا عمي الشيخ علامك يا خلف. اول بيت الفي يا عمي بيتكم، ودي تساعدوني، ودي تساعدوني يا عمي. علامك يا خلف. امرتي يا حمد. رابطنا يا رجل، علامك، ابشر على هونك. سمعتي يا محمد؟ سامع طال عمرك. تعالي معي على دار نوف، ناخذها معنا لعند لولوة، خليها عندك تراه غشيم. ازري تعال يا خلف، تعال نسقيك من طاسة الرجفة.